السلام عليكم، شلونكم حبايب؟ يا رب تكونون جميعا بخير وصحة وعافية. وأكيد هاليوم راح مثل ما جاي تشوفون وصفة سموثي طيب بعيد عن الجلوتين. طبعا أكيد ما بيه جلوتين، هو مجرد سموثي فواكه فريش، يكون مثلج أو مبرد جدا. حبايبي شكرا جزيلا على الدعم، أتمنى تستمرون. اللايك الحلو، التعليق الحلو، اللي ما مشترك يشترك وشيروا الوصفة حتى يستفاد منها الكل. راح أسوي لكم سموثي طيب أي نوع فاكهة أنتوا تحبون، الفواكه المائية تصلح. شوفوا ما شاء الله قمة الروعة، سموثي نعشكم بهالأجواء الحارة ويعني مغذي بنفس الوقت وصحي. تقدرون تسوونه بأي فاكهة مثل ما قلنا، تكون شوية مائية مثل المشمش، الخوخ، الرقي اللي يسمونه بقية الدول البطيخ، واللي البطيخ الثاني اللي احنا بقية الدول يسمونه شمام، احنا العراقيين نسميه بطيخ اللي هو الشمام الأصفر. ممكن يصير بيه، والرقي تشيلون النوى مالته. ممكن البرقوق أو اللي نسميه احنا الجوجة، الآلو، كل هاي الشغلات تصير بيها. شوفوا هنا أنا المشمش من وقع، عندنا المشمش بالعراق، المشمش العراقي هاي خذيت لي صندوق وطلعت من عنده النوى وذبيت منه التالف. طبعا لازم تطلعون منه النوى، يلا تضموه لأن أكو بيه ديدان يصير بعضه. طبعا نظفته وغسلته كل زين أول ونشفته، وبعدين طلعت منه النوى وخزنته بأكياس مثل ما جاي تشوفون هيجي. تقدرون نفس الشي تطبقوها على باقي الشغلات، حتى الفراولة طبعا صار كلش طيب. بس شو تسوون؟ تجمدونه أول، تحطونه بأكياس. الشغلات الكبيرة تقطعونها مثل البطيخ والرقي أو الشمام، تقطعونها وتخلونها بأكياس. نفس الشي الفراولة نفس الشي، ننظفها نشيل هذا العنق مالتها، ونخليها بأكياس ونجمدها هم نفس الشي. نطلع شوية يعني نفك من عنده يعني بس 25% نفك من الثلوج مالته، نكسره ونخليه على طول بالخلاط، وعليه شوية مي. راح أضيف مي، تريدونه فريش هيجي يكون طبعا أفضل، تريدونه تخلون عليه شوي سكر دايت، سكر عادي، يا إما العسل أو تمر منقوع. هذا الشغلات صحية، العسل أو التمر المنقوع، أو سكر عادي براحتكم إذا تحبون. أنا خليت هنا كان عندي شوي سكر دايت ستيفيا، ديروا بالكم أكو أنواع مرة، أنا هذا النوع زين عندي. وضربته ضربات متقطعة بالخلاط، نضربه وكل شوي نحركه إذا ما تحرك حتى نساعد الخلاط لا يخرب. مثل ما قلت لكم لازم يفك شوية، والماء اللي تضيفوه ماء عادي لأن هو مثلج. خلاص هاي ضربته مدة تقريبا كم دقيقة، 3 دقايق إلى 5، صار سموثي يجنن مثلج ومنعش. الأجواء هذه جدا حلو وصحي، وراح تستمتعون بيه إن شاء الله. جربوه شوفوا بأي فاكهة تحبون من هاي اللي ذكرتهن. شوفوا ما شاء الله يجنن وبسرعة يصير، بس أهم شي تجهزونه قبل وتخلونه بالثلاجة. طبعا مسويته أنا بالبطيخ، مسويته بالفراولة جدا طيب مثل ما قلنا الرقي، بس تطلعون النوى مالته تقطعونه تخلونه بأكياس تجمدونه هو أو البطيخ. ونفس الشي الخوخ تطلعون النوى شلون شرحت لكم على المشمش. جدا يفيدكم بهاي الأجواء الحارة هاي الأشياء، طيبة ومنعشة ومغذية بنفس الوقت. وطبعا أنصح ما تستعملون السكر العادي، يا يعني إما تمر منقوع أو عسل أو سكر الدايت يعني مثل الستيفيا أصح شي، أو المونك فروت، يكونون هذا نوعيات زينة. بس طبعا هو الأفضل تمر منقوع أو عسل طبيعي قليل، يا إما فريش هيك مجرد تسوونه تضربونه وتستمتعون بيه. يا رب بألف عافية، أتمنى الوصفة عجبتكم، يا رب يهون علينا حر الصيف. العراق تدرون الأجواء جدا حارة، وخاصة الجنوب البصرة احنا جدا حارة عندنا. ربي يسهلها على العمال اللي يشتغلون بالبناء واللي يشتغلون بالكهرباء، يا رب يهون حرارة الجو عليهم. وأتمنى الكل يعني من يشوفهم يقدم لهم فد ماي بارد أو عصير بهاي الأجواء الحارة. ويا رب يحفظكم جميعا والصحة والعافية للجميع. مثل ما قلنا اللايك الحلو من عندكم والاشتراك، شكرا.